السلام عليكم. دابا عاد حل لي الوقت باش نقدر نهضر على الماتش ديال المغرب مع هولندا. المهم انا كنتعطل علاش؟ حتى كنقرا التعليقات، الحوارات، ال interviewات ديال اي لاعب قديم وعملاق كان في كرة القدم في جميع انحاء العالم، العالم الاول باش نكونوا متفاهمين، جميع انحاء العالم. كنقرا وكنشوف اي حاجة عندها علاقة مع المغرب باش كنجمع واحد البلع ديال المجموعات ديال المعلومات، عاد باش كنقدر نهضر. المهم انا غادي نقول لكم باختصار بان الماتش كانت مدرسه وفيلسوفي ديال كرايف لعبه ضد بلد كرايف. يعني الطريقة كيف لعبنا بها حنايا، هذيك هي الطريقة ديال الفيلسوفي ديال كرايف، لكن كومان لعب تقريبا بالطريقة ديال الطلاين، نقمرو وخسر. انا قلتها قبل الماتش، قلت لكم لان التشكيلة ديال القمر وكان علينا ينجح فيها، لان حتى الدقيقة 90 وحنا باقي خاسرين، عاد تعادلنا، لكن حنا لعبنا الكره وما قمرناش. هذه حاجة. حاجة اخرى هي باللي جاني التليفون من عند صاحبي، قال لي وانت كنت كتهضر على اوناحي، دابا عمل الماتش كبير هضر عليه. غادي نهضر عليه. اوناحي عمل الماتش مخير، ولكن كيفاش انا غنهضر على واحد ملاعبي عنده مع المنتخب كاس افريقيا وكاس العالم وكاس افريقيا وكاس افريقيا ودابا كاس العالم، 5 ديال البطولات عنده مع المنتخب ديالنا. يعني normalité خصو يكون هو القائد هذا الفريق هذا، ماشي قائد هادي، لا، قائد في وسط الميدان، وهو خصو يكون السبع من السبوعه ديال المنتخب ديالنا، بحال اللي كنشوفو حنا حكيمي دابا. ونرجع لحكيمي، يعني انا كنتظر منه ماشي يلعب لي مزيان contre هولندا، انا كننتظر منه في كاس العالم كامل يلعب مزيان كل ماتش، حتى اذا ما عطاتوش الكره خصني نشوفو في القتالية. هذا الراي ديالي وما غنبدلوش. يعني خصني نشوفو مع كندا، خصني نشوفو مور كندا، خصني هو يهز الدراري الصغارين معاه. ما تنساش حنا عندنا بوعيدي وعندنا المرابط وعندنا ديوب وعندنا شادي رياض اللي ما لعبوا حتى شي مقابله رسمية مع المنتخب ديالنا حتى جينا نيشان كاس العالم. فديك الدراري هادوك عوض بعض الناس اللي انتقداتهم بالاخص عيسى ديوب، خصك تساندهم. الدراري عاد بداو مقدمين لك ماتشات de top. شادي رياض وقف بروبي، هذاك ما كيوقفو غير موكا، السيد عامل بحال وقفو يا اخي. شابو ليلو، شابو الوهبي اللي في اقل من شهرين كونا هذا المنتخب هذا للمغاربة كاملين فخورين به، والان العالم كامل شاهد به. الماتش كان من الروعة، وعاد جابوا لنا حكم شي commissariat ديال البرازيل ما كان كيصفر حتى كيسيل الدم، ما كنسمعوش كيصفر، كيشوف الدم عاد كيصفر. المهم الدراري لعبت وقدموا مقابله كبيرة، وكنتمنى باش نشوف هادشي حتى ضد كندا. وما نكذبش عليكم، انا كانت عندي واحد الشعرة، شعره واحدة ديال الخوف، لان كنت خوفان وخوفان بزاف عندك تجي ديك اللحظة ويقولوا لي علينا طيرتو باداء كبير، لان التاريخ ما كيجبدش الاداء، التاريخ كيجبد غير résultat، هذا اللي كيجبدو التاريخ. الناس كتهضر على partido يومين وكينساوه، لكن النتيجة كتكتب في التاريخ. المغرب غلب هولندا تكتبت في التاريخ، ما كاينش اللي غيحيدها لنا. السلام عليكم.